فيديو النهارده هنعمل فيه صدر رومي بطريقه الكولد كاتس، زي الكولد كاتس اللي بنشتريها جاهزه من السوبر ماركت اللي ولادنا بيحبوها وكلنا بنحبها. بس احنا هنعملها من غير مواد حافظه وكل مكوناتها مضمونه 100%. هنبتدي الاول ان احنا نعمل البراين اللي هو محلول الملح. البراين وظيفته ان يخلي اللحمه تطرى ويخلي التوابل والبهارات اللي محطوطه فيه توصل جوه اللحمه. هننقع الصدر في البراين لمده 48 ساعه. يلا بينا نبتدي. المكونات بالظبط هتبقى محطوطه في الديسكريبشن. اول حاجه هنحط ملح على لتر ميه بيغلي، سكر بني، فلفل حب، ورقتين لورا، 3 فصوص توم، وبصل، وهنعصر برتقانة عليه، نص برتقانة، وهحطها في المية. هقلب كويس وهسيبها تغلي كده لمدة 10 دقايق. هنجيب علبة، المهم العلبة دي ما تبقاش واسعة عشان لما نحط الصدر ونغطيه بالبراين يبقى البراين مغطي الصدر كله. فهجيب 3 لتر ميه ساقعين، انا بجيبهم ساقعين لان انا عايز ابرد البراين قبل ما احط فيه الديك. لو عايزين تحطوا ميه فتره حطوا ميه فتره، بس اتاكدوا الاول ان الميه بقت بارده ودرجه حراره الغرفه. احط اللي انا عملته، هقلبه كويس، اتاكد ان حرارته لسه دافي، فانا هسيبه لغايه ما يبرد خالص ويبقى درجه حراره الغرفه قبل ما احط فيه الديك الرومي. كده البراين بقاله 10 دقايق، درجه حرارته بقت نفس درجه حراره الغرفه، جاهز ان انا احط فيه الصدر الرومي. احط فيه الصدر الرومي كده واتاكد ان هو متغطي كله. انا ممكن ازود مثلا كوبايه ميه كمان على البراين ده عشان يغطي وش الرومي. وهنغطيه وكده جاهز انه يخش التلاجة لمدة 48 ساعة. كده الصدر بقاله 48 ساعة في البراين وجاهز. بس الأول يلا بينا نجهز خلطة البهارات اللي هتحط عليه من بره. الرب أو البهارات اللي هنستعملها هتبقى نفس الطعم اللي اتحط في البراين. المقادير بالظبط هتبقى موجودة في الديسكريبشن. هنجهزها، هنخلطها مع بعض. نجيب ملح، فلفل اسود، توم باودر، بصل باودر، وبابريكا مدخنة. هنخلطهم مع بعض كويس عشان نحطهم على الديك الرومي بتاعنا. وده الصدر الرومي بعد ما قعد 48 ساعة في البراين، وده شوية من البراين أنا مخليهم على جنب عشان هحقن بيهم الصدر. أنا هستخدم الحقنة دي للحقن، لو مش موجودة ممكن حقنة من الصيدلية 10 سنتي، بس نختار إبرة تكون تخينة معاها. يلا بينا نبتدي. أنا هحقن الصدر في أماكن مختلفة عشان البراين يخش جواه كله، لأن ده هيساعده إن هو ما ينشفش، لأن هو هيقعد فترة طويلة على السموكر. كده الصدر جاهز ان هو يتبل. انا عشان اتبله لازم احط الاول بايندر. انا هستخدم مسترد صفرا عاديه جدا، وده ما بيعملش حاجه في الطعم، ده بس عشان البهارات تلزق على الصدر. احط طبقه خفيفه كده وادعكها كلها، وكده هنزود التوابل اللي احنا عملناها عليه. ما تدعكوش يا جماعه التوابل، بس دوسوا عليها كده عشان تلزق. وكده الصدر جاهز ان هو يخش السموكر. ده وقت التسويه. البلان ان انا احط الصدر في السموكر على حراره 225 فahrenheit اللي هي تقريبا 120 سلسيوس
لاول ساعتين، وبعد كده هعلي الحراره 300 فahrenheit اللي هي تقريبا 150 سلسيوس لغايه ما يوصل الحراره الداخليه 165 فahrenheit اللي هي برضو تقريبا 75 درجه مئويه. ونفس الخطوات دي ودرجات الحراره نقدر نعمل الصدر في الفرن وهيطلع نفس النتيجه تقريبا. هروح اولع السموكر وارجع لكم. كده السموكر درجه حرارتها وصلت 225 وجاهزه ان احنا نحط الديك الرومي. نحط الصدر وهنحط فيه البروب بتاع الحراره في النص، ونرجع كمان شويه نبص عليه. كده فات تقريبا 4 ساعات ودرجه الحراره الداخليه بتاعت الصدر وصلت 165 فahrenheit. كده هو استوى وجاهز انه يطلع. لازم نسيبه يبرد خالص وبعد كده ندخله التلاجة طول الليل قبل ما نقطعه تاني يوم الصبح. وده شكلها بعد ما قعدت في التلاجة يوم بحاله. كده هي جاهزة عشان نقطعها ونشوف بقت عاملة ازاي. بسم الله. بصوا يا جماعة شكلها عامل ازاي، تحفة. عشان نعملها سلايسز رفيعة يا اما هنجيب سكينة حاجة زي دي بس تكون حامية قوي، والاحسن من ده كله لو نعرف ناخدها عند بقال او سوبر ماركت جنبنا يخليه يقطعها على السلايسر الكهرباء اللي عنده. يلا عشان نجرب نقطع حتة كده وندوقها. الصورة طالعة عاملة ازاي؟ حلوة قوي. وكده احنا وصلنا لاخر الفيديو. يا ريت تجربوا الطريقة دي، ولو في حد عنده اي تعليق او عنده اي طريقة تانية يا ريت يكتبها في الكومنتات ويقول لي عليها. سلام.